الولد لا اعرفه ولا يعرفني، غلط على ابوه. والي، sorry. قولوا. انا اعتذر منك واسف. هي عقبه ايش؟ اسف. بس والله خالي ما ادري يا كانت بمي انا وياه. هذا الشيء غلط يا هو كان ذمي انا وياه. صاحبك من يجيبك لازم يبلغك على كل شيء، يبلغك اياه. يعني قبل انت سبيت ابوه، تدري ابوي ميت عدل، ما يصير هيك. طلعتنا عن طوري كلش. انا اعتذر منك واسف، والله ما ادري يا كانت بمي انا وياه. وهذا الشيء حلو ولا غلط؟ لا، غلط طبعا، اللي تعذرني. عمي هاي عذر. موتا ألف موتة بعتبة الدار، لأن كل ذكرياتك ساكنة البيت. مرة هنا قعدنا، هناك مرات، مرة هنا نمت وهنا تعشيت، هنا مرة لمحتك تكتب سطور.